تؤثر على عدة وظائف، على الذاكرة، يصبح الإنسان ذاكرته بتخف. طيب دكتور، في كتير حلول الناس جربتها ولسه بتشخر، في حلول تانية يعني بتمنع الشخير؟ أصبحت متوفرة في الأسواق، عبارة عن أدوية حبوب يأخذها المريض تخفف من شدة الشخير وتخفف أيضا من مرض النوم، توقف النفس. في كمان هاي اللي بتنحط على الأنف. نعم، تعدل الأنف، نعم، تساعد في تخفيف من حدة الشخير، ولكن هاي فقط لصوت الشخير. المريض يقف ويمشي ويقوم بحركات معينة، موجود وشائع، يعني ليس بقليل. في منهم اللي بيتكلموا كمان بالليل وهم نايمين. الكلام أثناء النوم كمان شائع وليس بقليل. النائم الشاخر لا يشعر بنفسه، إذا كان يشخر فهو نائم. الذي يتحمل الضريبة الجار تبعه، بتجيبه زوجته أو هو بجيب زوجته. تعال شوف إنها المشكلة حلوا لنا إياها، لأنه صار ما بقدر أنام.